السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم معنا في قناة يويو فاميلي. المهم اليوم غادي نبدلوا ال système وغادي نبدلوا. السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم معنا في قناة يويو فاميلي. اليوم ان شاء الله غادي نبدلوا الوجه ديال القناة وغادي ندير واحد الفيديوهات ديال ال reaction مضحكين، منهم اللي صوراتهم الكاميرا على غفلة ومنهم اللي صور راسو. المهم شي حوايج زوينين غادي نشاركوهم معكم. خليكم معنا من بعد ال intro. بقاو معنا كيف قلنا غادي نشوفوا فيديوهات. خليكم معنا في اول فيديو احنا غادي نشوفوا دابا ديال هذا الفيديو هذا ديال واحد السيدي، هو قال لك احسن طريقه باش تصور راسك، شوفوها. الله الا بغيتي تكون قردة شري هذه الكاميرا هذه. وندوزو دابا الفيديو الثاني، تا هو الفيديو الثاني افريقيا. ديرها سلمى ديرها. باقيين في افريقيا سيدي، نشوف واحد الفيديو اخر تا هو. شنو هادي، معزة ولا بقرة ولا ناري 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 على فم. والله تنجربها، يلا غنجربها دابا تسنى. وهذا الفيديو الثالث هذا تيبين لنا المواهب ديال الحيوانات من تيخافوا. شوفوا المواهب اللي كيكون عند فيهم. خدمها سلمى. ها هو الدب تابعين الكلاب سير، او لا مايكل جاكسون. ايوا زيد سير على. وهذا الفيديو هذا غادي يبين لكم اسيادي اللي باغي يخبي الساروت ما بغى حتى واحد يشوفو. المهم الطريقة كيفاش، ها هو شد حجره وحط وسط الساروت بحال الحجرة تقريبا صاحبي، حطها وسير قضي غرضك. ايوا ولا جيتي مع الليل ونسيتيها بات في الزنقة بقى يقلب عمرو يلقاها. حيت كتشبه تشبه الحجر كاملين. المهم هذا الفيديو هذا ما كاينش شي زنقه ما فيهمش عيالات بحال هكا، مستحيل. زنقه دي فيلات فين ما كان ضروري تلقى بحال هاد العيالات. هما هادو تلقينا سلمى ها هما. برقيك النايمه. كاين شي زنقه تتزقل من التبرقيق. هذا الفيديو هذا زوين ديال المراة ملي تتكون تدعي من قلبها، تدعي مع الراجل. شوف شنو تيطرا. اللهم احفظ زوجي، اللهم احفظ لي زوجي وبعد علي كاع المشاكل. المراة هي سبب المشاكل. مشات. هو فرحان يدبر على واحدة اخرى. المهم هذا الفيديو هذا غادي يبين لكم الناس اللي تيبقاو يديروا الفيديوهات ديال الماكلة تيبقاو ياكلوا. كيفاش دابا هما تيشوفوا راسهم تياكلوا، ولكن حنا كيفاش نشوفوهم؟ كيفاش نشوفهم؟ خدمها سلمى. كيفاش نشوفهم تياكلوه؟ بحال كتشوفهم تياكلوا تماما. ندوزو للفيديو الموالي. المهم هذا الفيديو هذا غادي يبين لكم على هذا السيد مسكين ما عنده زر في اللعبة ديال الجولف. المهم شوف شنو غادي يطرى عليه. واو واو واو، اول مرة غادي يلعب غادي يشتت مسكينه واحد الفرخ. ايوا وثاني مرة شنو غادي يطرى ليه سيدي؟ هو تيقلب. المهم تيقلب تيشوف لعل وعسى يلقى، ما يلقى والو باش يضرب شي سلمى. شنو غادي يطرى ليه دابا في نظرك؟ حنا نشوفوا دابا شنو يطرى. هو ما لقى حتى واحد، ها هو غادي يعاود يضرب. اي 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 اي، مسخوط هذا، والله حتى مسخوط، وحق الله. ناري امو ما غاديش تزقلو، جمعت عليه. والله حتى واحد الفيديو واعر. المهم نكملو، هجمات عليه، شنو غادي يطرا دابا في نظرك سلمى من هجمات عليه امو تكسقر؟ حنا نكملوا الفيديو. ها هو عاوتاني غادي يضرب، ها هو كعا، هو كاع، ها هو لاحه شطرا، اي يقتل. ناري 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 ناري، منحوس هذا، منحوس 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 منحوس. ما عندك يولي جايبه فينا ولا شي حاجه وقتل هذا. ناري ناري ناري. ندوزو الفيديو التالي. وهذا الفيديو هذا تيبين الناس اللي مولفين التليفونات بزاف، فاش تدخل الطواليت بلا تليفون، ها انت تكون حاقد، تولي بحال شي قرد، ولكن راه ما تتعطلش، ما تتعطلش، بعدا دغيا تخرج. شتي تيفكر شداني نسى التليفون، والمشكلة هي فاش تبدا صافي ما عندكش الحل. ندوز الفيديو الاخر. هذا واحد البرنامج داز في القناة الثانيه. المهم سول، قال له شنو هو الفاكهة اللي اكتشفوا بها الجاذبيه؟ نظركم شنو هو الفاكهة اللي اكتشفوا بها الجاذبيه؟ كلشي عارفه من الكبير للصغير، وهي التفاحه. شوف لي السيدة شنو غادي تقول. هي الفاكهة اللي كان لها الفضل في اكتشاف الجاذبية؟ ها؟ الكرموس. هو الهنديه. والعيالات ملي كيبغيو يترينيو، هانتي العيالات ناضيين باش يعجبون، تيعرفوا يترينيو. واه أوك. راس الملك. المهم ملي داير شي كسكسو نهار الجمعة ان شاء الله يعرض على هذا السيد هذا قص يضرب عليه في ثلاثة دغمات. ها انت ها شو سلمى. كوفر هذاك عنده ماشي فم. ايش ايش ايش، تبارك الله على لطيفة لطيفه، شي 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 شي. ما عدو بلا ماشي. اللي عنده الدراري الصغار تيطيروا مع الطيور، انا جبت لكم الحل. كيربطوا باللصقة حداه. وشوش داير العيني، شو زعما داير العيني بلا زعما راه محلولي وفرحان هو. ندوز الفيديو الاخر. اللي عزيز عليهم الافلام ديال الرعب، تيموتوا على الافلام ديال الرعب، غادي يعرفوها. واللي عرف هذا الفيلم هذا ديالها يكتب لي في commentaire، عرفوا راه تيتفرج في افلام ديال الرعب. يلا الطوموبيله هذه، اي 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 اي، اللي عرف الطوموبيله غادي يتخلع من الداخل ديالو، غادي يتخلع في صحابو غادي يخرجوا ليه. من افضل افلام الرعب. اوه والله الا هي بالله. المهم اللي عرف الطوموبيله هذه يكتب لي في commentaire. ندوز الفيديو الاخر. هذه واحد الغزالة كتب لها الله عمر جديد باش تعرف ان راه يطرى لك اللي مكتب لك. حنا دابا تنشوفوا الحيوانات كالحيوانات كالانسان، اللي مكتب لك الله هو اللي غادي يطرى لك. الغزالة باقي لها العمر باقي طويل، شوفوا شنو غيطرى لها. شو اللفعه، تبارك الله قداش شي كمل ويا عليها. شو اوه والله الا مشات. اوه فك الله سبحانه وتعالى. ولكن باقي عايشه، باقي عايشه، باقي مكتب لها ربي العمر كبير. ندوز الفيديو التالي. والمهم هذا هو اخر فيديو غادي نشوفوه اليوم ان شاء الله. هذا ديال بنادم زعما اللي في العياقه، زعما راه مولف la salle انا فهمتيني، وتتكون حدا خصوصا حدا شي مرا ولا شي حاجة، زعما راه واعر غادي يقدر يحيد هذاك هو تيتريني. ايوا هوب مشى وقف مع الاخر. المهم نتمنى هذا الفيديو يعجبكم، ما تنساوش ديروا j'aime واشتراك وتشاركوا في القناة ان شاء الله، وباش يوصلكم كل جديد. وغادي نبقاو نديروا ان شاء الله من هاد المواضيع، نبقاو نديروا بزاف ان شاء الله، ونبقاو ننوعوهم كل مرة نديروا حاجة. وشكرا على المتابعة لاخر الفيديو، تهلاو في راسكم، الله يعاونكم.